السلام عليكم. تحية نضالية إلى جميع أحرار الجمهوريين. و في الحقيقة هذا الفيديو راه ما كانش يعني في المنتظر، لأن جا على غفلة. هذا الفيديو القصة ديالو هذه 8 شهور تقريبا وانا كنتسناه من نهار اللي كانوا جراو على واحد جوج ديال الصحفيين من المغرب بسبب يعني التغطية ديال مشاو باش يصوروا لا بيدوفيلي في المغرب. وهنا بغيت نشكر خونا مراد شواي وخونا يعني الصلحي رضوان، يعني اللي بقاو حاضرين مع هذا الفيلم، يعني باش هذا البرنامج يعني حتى دوزو لان هذا الشيء راه تصور هذه 8 شهور في المغرب، وكانت ناضت عليه واحد الضجه انا غادي نعاودها لكم اتسيتيرا. والمهم بقاو حاضرين معاه غير خرج وما جابوه لينا للبالطوك وداك الشيء. وبغيت نشكر حتى خونا عمر من امريكا اللاتينيه اللي فيما كتبان شي حاجه حتى هو تما اخبار عن المغرب الصحف وداك الشيء راه كيصيفطهم لينا
ما نساوش بان هاد الاعمال اللي كنقوم بها راه فيها اعمال اللي هي خاصه ديالي انا اللي كنديرها بوحدي، وفيها اعمال اللي هي مشتركه كيتشاركوا فيها واحد العدد من الجمهوريين، كل واحد في دوله، كل واحد في بلاصه، كيلقى شي حاجه كيجيبها لينا، كنهضروا عليها شنو غنديروا ايتترا ايتترا. دونك تحيه خاصه الى جميع احرار هذا الوطن اللي يعني اللي عندهم غيره على بلادهم وباغيين فعلا يغيروا، وتحيه حتى لهذوك الناس اللي كيبارطاجي مثلا الفيديو، راه حتى هو كيساهم في توعيه يعني نشر الفيديو وتوعيه الناس باش الناس تعرف الحقائق. غادي هذا الفيديو يعني هذا برنامج كيدوز في التلفزيون الايطالي سميتو لياني هو مختص في فضح الفضائح اللي عندهم لا هنا في الطاليان، وليش بعض المرات كيمشي حتى لدول اخرى باش يضطر انه يعني يسلط الضوء على واحد يعني على المسائل. هذه المره من مور ما كانت كتب واحد الجورنال على المغرب بان كاينين في اكثر من 50,000 يعني بنت في الدعاره واللي هما اكثريتهم دي مينور، فهمتيني؟ هادو مشاو بغاو يتقنوا ريوسهم. انا غادي نترجمو لكم يعني بكلمه. هذا البرنامج راه داز البارح، يعني داز نهار 26 في شهر 4. وهاد لي جورناليست راهم غادي يشدوهم البوليس في المغرب وغادي يجريو عليهم وغادي واحد القصه هما غادي تعرفوها. اذا نبداو في سميتو. Thailandia, Cambogia e Filippine da sempre sono le mete preferite degli. اذا هنا كان تايلاند والفلبين والكامبودج هما الدول اللي معروفين عليهم بالدعاره وداك الشيء، ولكن غادي تزاد حتى دوله اخرى اللي غادي تولي هي لا كابيتال ديال الدعاره في افريقيا اللي هو المغرب. Per il turismo sessuale minorile, poche decine di euro per avere un rapporto con delle ragazzine. Ma da qualche tempo, invece di attraversare mezzo mondo per soddisfare questo piacere malato, è sufficiente raggiungere una località molto più vicina, il Marocco, diventata. اذا ولا سميتو المغرب مراكش ولات لا كابيتال يعني ديال التوريزم سيكسيال، وقريب الحال بالنسبه للاوروبيين باش يجيو، يعني ما بقاوش كيمشيو حتى لاسيا، وغير ببضع عشرات الاورويات يعني كيقدروا يقضيو الغرض ويسميتو كتجيو قضيه رخيصه ومزيانه. يعني بالنسبه لهادو اللي كيجيو يديروا هاد لو بليزير مرض، يعني هاد المرض اللي فيه هنا جو نو فوا اوكان بليزير هنا. Secondo alcune associazioni umanitarie, la capitale africana del sesso. Le stime parlano di 50.000 ragazze, anche minorenni. وهنا خصنا نشكروا محمد السادس على مراكش اللي ردها لنا هي لا كابيتال افريكان ديال السكس، ردها لينا. هنا Costituirebbero fra Casablanca e Marrakech. Per capire se questo fenomeno sia vero, siamo venuti proprio qui, a Marrakech. Non sappiamo da dove cominciare, quindi girovagando per la città. إذا باش يتيقنوا هما بأن كاين فعلا هاد 50,000 مينورين اللي كتمارس الدعارة، جاو باش يشوفوا بعينيهم، يعني ماشي غير كلام ديال الصحف كذا وداك. جاو ها هو جالس كيدور في جامع الفنا. Fra i ciarlatani e gli ipnotizzatori di serpenti proviamo ad avvicinare questo gruppetto di donne intente a fare tatuaggi e scherzando. ما بين هذوك اللي كيلعبوا بالحناش يعني هذوك اللي كيديروا الحلاقي تما سميتو، جاو عند هاد العيالات جلسوا غادي يحنيو ليهم. اسمع مزيان دابا شنو غادي يدور. Gli facciamo qualche domanda. Ascolta, ma la sera qua per divertirsi dove bisogna andare? قال لها ايوا هنا دابا في العشيه في الليل، يعني الا بغى الواحد يمشي يديفيرتا شي شويه يفوج على راسو فين غادي يمشي، غتوريه واحد البلاصه غادي تقول ليه تما راه كاينين العيالات وكاين سميتو والبار والشطيح وكل شيء. Cosa c'è di bello? Donne? دوني العيالات دونسي. Ma quanti anni? Uno? 15? اذا قالت له هنايا راه كاينين حتى الدريات ديال 15 عام، يعني 15 عام البنات وزويونات. Giovani così? Ok, una prima informazione ce l'abbiamo, che ovviamente la donna ha capito quali sono le nostre intenzioni. Tu conosci ragazze giovani? هنا غادي يسولها غايقول لها واش كتعرفي شي وحده تجيبيها لينا.
لا راه موجودين هنايا، راه كاينين. قالت ليه Ecco, 15. قالت ليه راه عندي وحده عندها 15 عام الا بغيتيها دابا، يعني تمشي تجيبها لي. Poi si alza per vedere se la sua مشات تقلب عليها. torna con una buona notizia. Dopo fino a qua, ce ne andavo con la carta e finito. Ma quanti anni? 10. قالت لي راه ما كايناش هذيك الاخرى، راه ما نعرف لا تكون مشغوله مع شي واحد ولا عند شي كليان. دبرات لي على وحده عندها 10 سنين. 10 سنين قالت لي ها هي غادا تجي دابا شويه، غادا تجي وحده عندها 10 سنين. ودي على بلاد. Ma che ora vengo qua? Una ora. Sembra incredibile, ma questa donna ci ha offerto la compagnia di una bambina di appena 10 anni. 10 E سنين. quando torniamo, dopo un'ora, troviamo ad رجعوا aspettarci من مورا una بساعة. bambina che dimostra 10 ها anni. البنت، Ti chiami? ها هي البنت امينه سميتها. Sono qui. قال لها واش بنتك؟ قالت لي راه بنت اختي، فهمتيني، الاخرى دايرها اختها زعما. Quanti anni ha? Amina si 8 spaventa. سنين عندها 8 ما عندهاش حتى 10 سنين. يعني وهنا شو الناس كيجيبوا ولادهم باش يتنكحوا وباش سميتها. انا راه كان قال لي شي حد يعني من واحد المصادر اللي هي موثوق منها، ناس اللي كنثيقوا فيهم، وهنا تحيه الاخت ليلى اللي قالت لك بان راه كاينين ناس اللي كيديو ولادهم باش يوسعوا لهم المؤخره ديالهم، باش يعودوهم على الدعاره. هذا الشيء راه ولا، وهذا الشيء كيعرفوه يعني الناس ديال مراكش، راه ماشي غريب عليهم ولا شي حاجه جديده ولا عاد اكتشف ديكم ما نعرف شي حاجه. حنا دابا كنغطيو يعني كنترجموا هذاك الشيء اللي كيقول التلفزيون الايطالي اللي مشى صور بعينيه، لان اجيو سبوني انا اوكي، حتى انا عارف البلاطيجه غادي يجيو يسبوني انا وغيخليوه. E si allontana da me. E allora tutte cominciano a ridere, come se stessero البنت scherzando. تخلعات مسكينه، بداو كيضحكوا عليها دوك الاخرين يعني العيالات، بحال الا قال له واش حنا هذا الشيء، ولكن هادشي راه ما فيهش الضحك. قال لك راه جابوها فعلا باش تسميتها. Perché proprio loro un'ora fa ci hanno dato appuntamento per incontrare una bambina. Rimaniamo lì seduti per capire come andranno le cose, ma purtroppo accade un imprevisto. Questo ragazzo ها شنو طرا دابا هنا؟ غادي طرا واحد الفلاش في اشكال. هاد المهم هاد الولد هذا غادي يعرف لياني، هاد لويجي بالاتسو. لويجي بالاتسو اللي هو ان جورناليست معروف هنا في الطاليان، ودائما فين ما مشاو يعني راه كاين لان ستان فيب حتى هو فين ما مشاو الناس كيبغيو يتصوروا معاهم ويلقطوا معاهم صور تذكاريه، لانهم الناس معروفين هنا عندنا هنايا وكيديروا واحد العمل اللي هو يعني ناس يعني خاص الانسان يحترمهم بمعنى الكلمه، وناس نضاف. انا هذا السيد هذا انا هو شاك فيه بانه هو نيت بوليسي، فهمتيني؟ قال لك عرفوا مني عرفوا غادي يقول لي بغيت نتصور معاك. فاش غادي يدير راسو غادي يتصور معاه، غادي انتم غادي تفهموا، غادي يفرش القضيه. che sta camminando mi riconosce, si ferma e torna indietro. قال ليه سي ايطاليانو ستريتشا لا نوتيزيا، يعني ماشي حتى البروغرام ما عرفوش، لان ستريتشا لا نوتيزيا هو برنامج اخر حتى هو كيفضح عندنا هنا في الطاليان، ولكن بوحديه. هادو لياني حتى هما نفس ماشي نفس البرنامج، كيديروا نفس الاشياء غير هما بطريقه اخرى. سميتهم لياني هذا. دونك هنا باش تعرفوا راه زقلها هذاك ماشي من الناس ديال الطاليان، غادي يكون جا ولا كان في القونصوليه ولا من هذوك اللي كيجيبوا هنا ويصايب شي اكسيتيرا. الوغ قال لي هو كفاي فيا، كيقول لي بسع مني راني خدام باش ما يفرشوش، لان جالسين كيصوروا بالتخبيه. Subito per non far capire le donne chi sono e lo allontana. Stiamo lavorando. كيقول لي الاخر، قال لي انا راه خدام. قال لي هو الاخر لا انا راه سانسيرمون راه كنت باغي غير انا اون فوطو معاك نتصور معاك وسميتو. مني غادي يرجع عند العيالات غادي يلقى العيالات تقلبوا. اذا البوليس مراقبينهم، عاقوا بهم اش كيديروا، مشاو علموا العيالات، مشاو فهمتيني داروا لهم هذا الفلاش باش Sogno di sempre, lo so, ma non qua, abbi pazienza. Va bene, Ma quando torniamo, gli animi sono diversi. ها هو فاش رجع عندهم لقاهم مبدلين.
تبدلوا تصيفوا العيالات. اذا هنايا هاد لو ترافيك راه بالعلالي والبوليس كيقبطوا الفلوس وكل شيء، يعني راه ماشي شي حاجه اللي هي مخبعه في مراكش عباد الله. راه كتمشي، راه السيد مشى لجامع الفنا كومسا ولقى يعني سول كومسا جابوا ليه، يعني راه ماشي شي حاجه اللي هي ما نعرف شنو مشى. indica il borsellino che indossa il mio collega. ها اشنو ولات كتقول لي؟ كتقول لي راه في هذيك الصاك اللي عندك راه فيه الكاميرا باش عرفات الكاميرا، فهمتيني؟ كل ما جاوش قالوها ليها البوليس مني بعدو هو الاخر، فهمتيني؟ داروا اليوم هي كتقول لي الكاميرا تما عندك، كيقول لي لا راه غير الصاك هذا لا بورصه صاك. قالت لي ها انت كنتي كتسجل فيا، اسمع يقول لا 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 ها شنو قالت لي؟ قالت لي انت بغيتي تدويني على البنت باش ديرها في التلفزيون في لا ترانسميسيون. هاد العيالات هادو ما كيعرفوش هاد السيد وما كيعرفوش هاد الناس وما كيعرفوش وما عارفينوش كاع في الترانسميسيون. كل ما قالوهاش ليهم البوليس ديال المغرب، يعني هذاك اللي كان قالها لهم وراه باينه كمارتو ديال شي حنشه برقاق. Ma una bambina con la quale fare sesso molto probabilmente l'avremmo trovata e non è difficile. قال لك اون في باش دير مع لو سكس مينور راه كاينه موجوده، يعني راه غادي تلقاها. الا ما كاينش على هذوك ما غيمشيو بلايص اخرى. Qui a Marrakech trovare gente che dietro pagamento ti offre dei minori. قال لك هنا في مراكش جبدي الفلوس يجبدوا لك لي مينور انواع الاشكال. ها هو قال ليه انا بغيت لي مينور بور لو سكس من اجل طاعه يعني السكس راكم فاهمين. قال ليه الاخر ما كاين حتى شي مشكل. قال ليه شحال من عام؟ قال ليه 13 عام 14 عام شنو بغيتي. موجودين هاد الناس. قال ليه بشحال؟ قال ليه ما عارفش لان كل وحده وثمنها ونشوفوا الثمن عاد يدوي في الثمن. سولو هنا قال ليه واش يمكن لك تجيب لي زعما يكون ذكر ولا تكون نتوى بحال زعما ولا غير فهمتيني دابا كيدوي. قال ليه با دو بروبليم كلشي موجود الولاد والبنات ديال قال ليه واش عندك بارطمان؟ لانهم هادشي كيديوهم لي زابارتمون فين سميتو هانتوما غتفهموا علاش. قال ليه لا انا راني في لوطيل. قال ليه لا راه في لوطيل ما يمكنش ليك تجيب الدراري الصغار باش تنكحهم في لوطيل، لان في المغرب دابا شنو عندنا حنا القانون في المغرب يعني يجرم ممنوع على الاطفال يدخلوا لوطيل، ولكن ماشي ممنوع تنكحهم في البرطبه وفي الزرقاء. وهانتم غتشوفوا. Anche questo ragazzo, senza neanche conoscerci, ci ha promesso di fare. قال لك هات هو السيد بلا ما يعرفنا غير جينا سولنا قال لك نجيب لك. اللي راه موجود داك الشيء ما كيعرفوش المغاربه. شوف فين وصلكم المغاربه، فين وصلوكم العلويين. وليتوا قواويد كتقودوا في بناتكم وخواتاتكم وولادكم وما تنوضوش تهضروا على حقكم. ها هو رقاص كيتمتع مع راسو في العالم فلوسكم برزقكم وانتم جالسين تبيعوا في خوتكم وولادكم. Facci incontrare con dei minori, anche maschi. Il problema è che la legge marocchina vieta loro di entrare in hotel, quindi bisogna trovare un'altra soluzione. قال لك ها هو الهضره اللي قلت لك، يعني القانون المغربي ما كيخليهمش يدخلوا لي زوطيل، ولكن كاين الحل. اش هو الحل؟ انت غتسمعوا. Une chose, prendre un appartement pour un jour, toi, ramener les petits garçons et petites filles. C'est ça. قال لي سير خذ ليك بارطمان ولو تكري غير ليله، حيت كاينين لي زابارتمون كيتكراو ليله وحده وغنجيبوا لك حتى اللي عندك في البارطمان البنات وداك الشيء اللي خاصك. السلعه Ça marche, ok. Ça y est, et voilà. Hein, monsieur. قال لي راه خا نخلصك. قال لي ما نعول عليك. قال لي صافي كون هاني.
se Abdul. vogliamo incontrare un minore senza correre il pericolo di essere arrestati, dobbiamo affittare un appartamento, come fanno migliaia di turisti sessuali occidentali. E non الوغ دابا هادو قال كيف كيديروا لي ميليي دو توريست سيكسيوال في المغرب. حنا غادي نمشيو نكريو برطمه باش نجيبوا ليه هاد الدراري. non mettiamo niente, basta andare in piazza e chiedere al primo che capita. نفس الشكل عاوتاني رجعوا لديك الساحه، ساحه تما جامع الفنا، قال لك الاول اللي بان لك سولو على برطمه حتى هو، يعني ماشي شي حاجه غتمشي تبقى تعذب تمضر تسول ولا. Ci propone un locale grande, 3 stanze e 2 bagni, e il prezzo non è male. هذا راه جابهم فهمتيني 150 اورو، يعني الليله ب 30,000 ريال، 150 اورو. فيها 3 البيوت النعاس وجوج طواليطات حاشاكم وكوزينه والصالون. وقال لي اجي هي الليله فهمتيني. هذا راه يعني Adesso però dobbiamo essere sicuri di poter portare degli ospiti in casa. دابا باغي يكون تيقن بانه واش غيمكن ليه يجيب يعني ضيفان للدار، هو سماهم الضيفان، زعما يجيب الدراري ويجيب ديك. Il y a avec nous deux femmes. Il y a c'est pas marocain. Non, je n'avais pas de voiture. La voiture pour amener les filles. Mohammed ci قال لي هي ما كاين حتى شي مشكل، ولكن راه خاصكم الطوموبيل باش ماشي تمو جايبينهم هكاك مدخلينهم مبينين كيبين، لا خاصكم تجيبوهم في الطوموبيل ودخلوهم للكراج من اللور، غيوريهم منين غيدخلوا وما كاين حتى شي مشكل، وطلع دير اللي بغيتي نتايا. بلاد المظلمين قال لك هذوما المسلمين، وقال الله وقال الرسول، وذكروا المغرب بانها دوله اسلاميه تفضلوا. وامير المؤمنين اماره المؤمنين. انت شوف انا هذا الشيء بعدا ما عندش الكفار، انا اتحدى شي واحد يقول لي هذا الشيء كاين في بلاد يعني اوروبا عند هاد الناس. وحتى الا مشى شي واحد قرب لشي دري كيضربوه ما كاين 15 عام 20 عام ديال الحبس، فهمتيني. الا مشى تعفى عليه شي واحد يخشيو حتى واحده في الحبس. بينما حنا عندنا امير المؤمنين يعني حامي المله والدين ومحمة مؤخرته. هذا شو داير فيكم؟ chiede se abbiamo una macchina per portare le ragazze e non capiamo quale sia il motivo. Ma guarda, no, il lavoro del provvedimento è perché la polizia. Capito? Le ragazze le dobbiamo far entrare dal garage in macchina, non possono passare dalla porta principale. قال لي من الدخله كاينين البوليس لان جات لابارتمون في الشارع سميتو باين. قال ليه ولكن غادي يدوزو من اللور، غادي يوريهم منين غيدوزو، ما كاين حتى شي مشكل. هادي اذا ابتليتهم فاستتيروا، هذه الثقافه ديال فهمتي. Perché la polizia potrebbe fare dei problemi. Ora è evidente che tutti qui sanno cosa succede. قال لك اذا هنا هاد الناس كلهم عارفين شنو طار. ما يمكنش لك تقول ليه لا دابا راك لا حنا راه غير هذاك واقيلا ولا لا. وفعلا المغاربه عارفين واش شي واحد في المغرب ما عارفش بان البيدوفيلي كاينه في مراكش، اكادير، طنجه، في الدار البيضاء، في كل من هي بلاصه كلشي عارف. ولكن ما كاينش شي واحد، لا احد يحرك ساكن ليغير هذا الواقع المزري الذي يعيشه المغاربه. Ma l'importante è salvare l'apparenza. قال لك لو بلوز امبورطون فهمتيني. اذا ابتليتم فاستتيروا، هي هذه راه قالها العرض الطالياني. قال لك لو بلوز امبورطون اللي اهم عندهم وهو ما تخيبش وجهك، فهمتيني. من بعد بالتخبيه سير دير اللي بغيتي. انت الطاليان عارفهم La femme de non l'avoir vu, on va venir ici. Je vais vous montrer le parking. Je ne peux pas passer le garage à pied. Non, absolument. قال لي صافي، قال لي انا غنوريكم منين ندوزو، ولكن ما تجيش على رجليك من لابورت برانسيبال. انا هو غيوريهم، هو هذا مول الدار غادي يوريهم منين يدوزو ويسميت. هذا كونوا قواويد حاجاكم مع كامل احترامي الناس اللي محترمه ومع ولادها اللي يكونوا كيشوفوني. ما لقيت انا هذا الشيء كيعصبني كيخرج لي العقل ديالي. انا اي حاجه الا الدراري، فهمتيني. لان انا عندي وليداتي وما نبغيش بحال هذا الشيء طرا لا لولادي لا لولاد الناس لا وهذا الشيء راه ما كاين حتى شي دوله، ما كاين حتى شي دوله. بينما المسلمين المغاربه في بلادهم عندهم هذا الشيء نورمال عادي، فهمتيني. A questo punto torniamo da Abdul perché ci ha trovato una ragazzina, ma siccome non abbiamo ancora l'appartamento la incontriamo in strada e con la promessa che la sera ci rivedremo riusciamo a farle qualche domanda. اذا رجعوا عند عبدول لان دبر لهم على دريه واحد
الدريه هي واخا تقول لهم عندها 16 عام غتبين بان راه عندها شي 14 ولا 15 وانتم غادي تسمعوها، لان هما مازال ما دبروش، مازال ما نضاوش مع مول البارطما باش يمكن لهم يديروا معاه يجيبها لهم تما. هذا صدق جايبها لهم بالزربه قبل الوقت. كلشي موجود، الناس راه باغا تخلص، راه خدامين، هاد راه خدمه عندهم هما دابا. Entre parenthèses, je suis une pute. قال لها كاس تشوف شنو كديري في حياتك؟ قلت له انا حاشاكم قحبه، اعتذر على سميتو. شوف الخوت اللي كيحس براسو مديرونجي ما يشوفش هذا الفيديو معاه، لان الفيديو في شي ما خصني نترجم. Quel âge avais toi? 16 ans et demi, presque 17 ans. قال لها شحال عندك من عام؟ قالت ليه تقريبا عندي 16 عام 17 عام، قال شي حاجه وهي راه كتكذب لان مازال. انت غادي تشوف. Première fois, à quel âge? À 15 ans, j'étais vierge. Maintenant, je suis pas vierge. قال لها اول مره درتي هذا الشيء وقتاش؟ قالت ليه ملي كانت عندها 15 عام كانت عزبه، دابا ما بقاتش عزبه. Et maintenant, je sors avec les Européens et les Arabiens saoudiens. Il est italien? Non, je jamais sorti avec. قال لها قالت ليه دابا انا كنخرج مع الاوروبيين ومع السواعده، يعني هادو هما اللي كاينين. هو يقول لها الطاليان، واش عندكم الطاليان كليان تا هما كيجيو لهنا؟ قالت له لي ايطالياني نو، طاليان نو، لان الطاليان عندهم هاد المسائل ما كيلعبوش فيها الطاليان. مع العلم انه يقدر يكون شي بيدوفيل، انا ما كنقولش ما كاينش بتاتا، ولكن ها تشوف بصفه عامه يعني هذاك لو توريزم اللي كيجي سيكسويل كيجي من اكثريته من فرنسا، وكتلقاهم شخصيات بارزه في الحكومه الفرنسيه، منهم دي مينيستر، منهم اصدقاء الملك، راكم شفتوه في الصور وانا غنخليكم الصور باش تشوفوا يعني في اللي دازو، والسواعده والخليجيين وسميتو الطاليان. هاي بفمها كتقول لك الطاليان ما عندهمش، لان الطاليان كيعرفوا بقيمه لا فامي وبقيمه بهاد لي فالور دو لي زونفون، هادي ما يلعبوش معاهم. الا بغى يمشي يلعب غيلعب مع امراه عقلها ماشي ديال سميتو وتكون بخاطرها. Comment t'es donné le client? Après, de faire la montée, mais j'ai un. Ça dépend. قال لها شحال كتخلصي؟ قالت ليه شحال كيعطيك الكليان؟ قالت ليه 200 اورو. سا ديبون 200 اورو في هاد لي زالونطوار. Bon, parce que je suis une étudiante, je peux pas payer des cahiers, des avis et tout, parce que je suis. قلت ليه لانني انايا من عائله فقيره وكنقرا، ما عنديش باش نخلص الادوات ونخلص حوايجي ونخلص هادشي كله، المصاريف ديالها يعني. D'une famille très pauvre. La mère, le père, il sait pas que toi... قال لها امك وباك عارفين كدير هادشي؟ Parce que j'ai des meufs, pas cherche dans moi. Elles pensent que je suis une vierge. قالت لهم لا، راه والدي كيتصحاب لهم راني باقا عزبه، زعما والدها ما في راسهمش، مع العلم ان هناك عدد كبير ديال الوالدين اللي في راسهم وكيعرفوا ولادهم وكذاك وكيميكوا يخليهم غير يجيبوا لهم. Que toi as gagné avec la prostitution. Ton père ne voyait pas les... Parce que j'ai oh, ma copine qui m'a donné les chaussures. قال لي على مال باك ملي كيشوف عندك الفلوس وكيشوف عندك شي حوايج اللي هما ما شاريهمش ليك ما كيسولكش منين جاك هذا الشيء، يعني لان حتى اب ايطالي الا شاف بنته كذا غادي يقول لها منين جاك هذا الشيء، انا ما شاريش ليك. هي قالت ليه، كيقول لها لا راه شراتهم ليا صاحبتي، عطاتهم لي صاحبتي، ديما صاحبتها هي مدخلاها كتكوفري عليها. راكم عارفين البنات كيديروا بحال هاد المسائل اللي كيكونوا. C'est ma acheté le téléphone. C'est ma copine qui m'a fait ça. Aidez-moi. حتى التليفون شراتو لها صاحبتها، حتى التليفون انتم غتشوفوا. Comme gagner. Ça dépend. Il y a parfois que je sors beaucoup et il y a parfois que je sors pas. Ça dépend. 2000 euros à le mois. قال لها شحال كتربحي تقريبا في الشهر بهذا الشيء؟ قالت ليه سا ديبون، كل مره سميتو. قال لها واش تقريبا في شي 2000 اورو في الشهر، يعني 2 مليون مغربيه تقريبا. Pareil. قالت له وي تقريبا. Je t'avais dit que j'ai fait ça juste pour continuer mes études. باش تقرا، هي باش تقرا كتبيع كتهز رجليها. Tu restes où? Dans des espaces publics comme ça, bien à McDonald's ou bien. اذا قال لها فين كتمشي تخدمي باش تدبر على الكليان؟ قالت ليه في ماكدونالد، في ستاربكس، فهمتيني، وفي لي كافي القهاوي تما، القهاوي كلهم فيهم هادشي يعني عادي. ما Au Starbucks pour boire un café. Après, elle m'a dit il y a un appartement, c'est l'amour, elle me paye. Mentre la stiamo intervistando, le arriva un messaggio di un suo cliente e lei ce lo fa vedere. في الوقيته اللي هو جالس كيهضر معاها
غادي يجيها ميساج من عند واحد الكليان، حيت هي السيده راه عندها الكليان مشغوله، راه سيت اون فام بيتيت فام دافير، يعني راه Bonjour, ça, c'est Paul. Et vous demain? Je te vois demain, je viens à 16h devant le magasin. قال لها انا راه بول هذا راه بول اسم فرنسي، الهضره اللي قلت لكم يعني بول، انا راه غدا غادي نكون تما، راه بغيتك مع الربعه ديال العشيه تجي، فهمتيني، في نفس البلاصه اللي كنتلاقاو فيها، فهمتي، وكوني في الوقت. انت غادي تسمع هذا قد شحال عنده من عام. Tu me vois européen, s'il te plaît. Ça, c'est le message envoyé à qui? D'un européen âgé de... هذا راه اوروبي 70 ans. Et c'est عنده 70 عام، 70 عام كيجي يتمتع مع راسو في اللحوم الطريه، وهذا الشيء عاوتاني يقولوا لي سيدكم ما فراسوش، فهمتيني، ما فراسوش سيدكم، ما هو ما كاينش، هو بعدا سيدكم ما كاينش، راه كيتسارى فين بغا. ton client. Quand toi fais l'amour, tu mets la protection. قال لها ملي كتنعسي معاهم واش كديري شي وقايه، يعني شي كابوط، شي كوندوم ولا شي حاجه؟ قلت ليه شي بعض المرات، مره ماشي ديما، فهمتيني. J'aime pas faire l'amour avec la protection, mais je peux pas te dire non parce que j'ai trop besoin de ça. قال لها، قالت ليه لان كاين شي وحدين اللي ما كيبغيوش يستعملوا الكابوط، وما نقدرش نقول لهم لا، يعني هي كتخضع للفلوس، فهمتيني، هي ما عندهاش باغا الفلوس هي. يعني Bah, je souhaite... قال لي واش ما كتخافيش من السيده والامراض يعني اكسترا. qui sont propres et tout ça, mais il y a d'autres que je préfère protection avec. Mais la place. قالت لي لا، هي كتعرفهم بعينيها، هي هذوك اللي شي شويه ممسخين كتقول لهم الكابوط، وهذوك اللي نقيين وداك الشيء صافي الدنيا، يعني هي عندها التيست كديرو بعينيها، هي بعينيها كتعرف شكون اللي فيه السيده من اللي ما فيه السيده، راه تصديها هذه، وسير معها انت كمغربي من موراها وشوف انت غادي تشوف شنو يطرا فيك. Il y a beaucoup de petites filles avec toi. Il y a beaucoup, presque 50. قال لها شحال كاينين ديال البنات معاك كتعرفيهم اللي صحاباتك في هذا الشيء؟ قالت لي 50 وحده. هذه دابا راه عندها 50 وحده الجروب ديالهم اللي معارفين صحابات مدورينها بيناتهم etc. Combien d'années encore toi fais ça? Je sais pas. Une année, 2 années? Je sais. Personne ne sait son avenir. قال لها شحال مازال غادي تزيدي تبقاي ديري هذا الشيء، عام عامين؟ قلت لي انا ما عارفاش، حتى واحد ما يقدر يعرف المستقبل ديالو، هذا راه مستقبل. Salutiamo questa simpatica ragazzina e torniamo in piazza davanti al McDonald's. قال لها يعني سلموا على هذه البنت، مشات في حالها، قال لك راه ظريفه سامباتيك، يعني سميتو المعامله ديالها. رجعوا للماكدونالد، الماكدونالد عامر الو انا كيتسحاب ليا بان هاد البنت، لان هاد البنت عندها تقريبا شي ما بين 18 20 22، وهي راه ما عندهاش حتى البزاز الواقيلا، انت شوف كي دايره، يعني ميم با 18 واقيلا سميتها، انت شوف. وكيتسحاب ليا بان راه هي اللي غادي سميتو، هادي راه هي حاشاكم هي القواده غتجيب لهم مسخر، انا ما بقيت فاهم والو مع هاد الناس، اسمع غادي تصحابني راه هي اللي غا جايه زعما باش قال لي شنو بغيتي؟ بنت وحده هي الوحيده اللي بغيتي؟ قالت لها وعندك راه البوليس حيت هنا لي مينور وداك الشيء، هما البوليس راه كيدوروا معاها. قالت لي الصغار، قال لها الصغار شحال عندهم من عام؟ قالت لي 14 عام. كاين 14 عام؟ قالت لها صاحبتي راه عندها جوج بنيتات، جاهده حتى هو، يعني صاحبتها اخرى عندها جوج ولادها كيبيعوا ولادهم هاد الناس، ما عندهمش مشكل. جاهده جا قال لها راه الا بغيتي راه كاين وحده عندها 16 عام دابا موجوده. 16 ans, moins de prison. Chose magnifique. هادشي مانيفيك. Je te montrerai même la photo. قال لي شنو نوريك كاع التصويرات تشوفها اخي ديالي. Cellulare dove ci sono delle fotografie di ragazze e ragazzi tutti minorenni. هو يعطي التليفون فيه المني
ديال الدريات والبنات كلهم مينور صغيورين خدامين ديال هذا الشيء كله في الدعاره. alcuni molto piccoli, e infatti me li propone come se stesse vendendo un prodotto. قال لك شي وحدين صغار بزاف كاع، يعني هنا غادي ندخلوا في 10 سنين المقل. قال لك كيبيعهم ليا بحال اللي كيبيع شي سلعه، يعني عنده انت قال لي الا بغيتي شي حاجه صغيره با بروبليم، ما كاين حتى شي مشكل، ما عندهمش مشكل هاد الناس. مشكل عندي انا والاحرار والجمهوريين اللي محرقين على هاد البلاد، ما هما ما عندهمش مشكل. Est-ce que tu as une fille plus jeune de 14 comme قال لي واش عندك شي وحده اقل من 14 عام؟ قال لي كاينه ولكن غاليه فهمتيني، لان دابا غتدخل في، قال لي غايقول لي شحال، غايقول لي 5000 درهم. انا قول لي 6000 درهم 500 اورو داروا لي زعما بلوز او موان 500 euro per avere un rapporto con una ragazzina che ha meno di 14 anni. اقل من 14 عام 500 اورو. E non sono قال له نجيبها لك تشوفها، وإلا عجباتك إلا قلتي اوكي قلتي لا صافي ردوها نجيبو وحده اخرى، نمشيو كل مره نجيبو لك تلقاو لك داكشي اللي بغيتي انت مالك. solo parole quelle che dice quest'uomo, perché a distanza di neanche un'ora c'è rapporto davvero. Lui non c'è, l'ha fatta accompagnare da un فعلا مشى جابها لهم ديال بصح، ماشي تفريه، هما كانوا زعما عندهم جدل، لان اش دار لهم؟ مشى هو ساعة المكانه مي ما رجعش هو، وغيبقى في اتساع غادي يصيفط عليهم مع مرأة أخرى، فهمتيني، باش ما يعيقوش، باش ما فهمتيني، راه هكا كيدور المسائل. ولكن هاد الوجوه راه باينه ومعروفين في مراكش، زعما كون بغاو البوليس والدوله تحبس هاد الشيء بامكانها تحبسها، ولكن الدوله راه هي كتنفع من هاد الشيء. محمد السادس كتدخل ليه لا دوفيز لي بانك، كيشري لا دوفيز اون غرو، لي زوتيل ديالو كيخدموا كيفونكسيونيو، فهمتيني، كيروجو، يعني الناس بزاف كياكلوا الخبز في هادشي، فهمتيني. ولكن شكون اللي كيتنفع مزيان؟ دائما محمد السادس. اذا الدوله هي ما غتحاربش هادشي، غتحارب هاد الصحفيين، وانتم غادي تشوفوا اش غيطرى لهم في الاخر. ragazza. Le incontriamo davanti al McDonald's, ma siccome in giro c'è molta polizia, ci dicono che le dobbiamo seguire un po' più in là. قالوا لهم تبعونا لان نحيدوا من لهنا، خايفين زعما من البوليس. شو البنت هانت حتى الستر ما كيبرش عندها، يعني بنت ما ناضجاش، يعني هنا كتهضر على 14 قل من 14 عام، واخا كتشوف هكا كيلبسوا الطالون وهذه راه ما كاين والو. قال لي واش كتهضري فرونسي؟ ما كتهضرش فرونسي، هضري الاسبانيونيه، ما كتهضرش الاسبانيونيه، ما كدوي حتى شي لغه، يعني حتى المستوى الدراسي او الثقافي. سي ان انفون، سي ان بيبي، هذا عباد الله، سي ان بيبي. انت شوف اخي، È molto giovane, potrebbe davvero avere meno di 14 anni. قال لك حسب التقديرات فعلا عندها مينو، يعني اقل من 14 سنه هذه. E parla solo l'arabo, quindi per fare qualche domanda dobbiamo per forza comunicare con un'amica che traduce. E خاصهم ولا بد باش يجبدوا منا ديزانفورماسيون، خاصهم المترجم، ولكن يقدروا يتفرشوا، لان غادي يبداو يسولوها بحال ديك الاسئله ديال الاخرى اللي سولوا الاخرى، لان هما بالعين كيديروا لهم هكذا باش يجبدوا منهم لو ماكسيموم بوسيبل دانفورماسيون. Vogliamo davvero capire se sa cosa l'aspetta. بغاو يعرفوا واش فعلا هي عارفه اشنو غيديروا معاها، يعني شنو فين غاده، ولا غير جايبينها هكاك ما في راسها والو، يعني باش يتيقنوا بان راه هاد الناس راه كيجيو للدعاره وعارفين يرسوا في الدعاره، يعني باش يثبتوا عليها الحجه. ما كاينش. La ragazza le traduce la mia richiesta e lei accetta. قالت لي با بروبليم، يعني قال لي انا غندير معاك هادي وهادي وهادي، قلت لي يمكن حتى شي مشكل. Ci sarebbero tante domande da fare a questa ragazzina, ma in mezzo alla strada, alle 2 di notte, con la polizia che gira, non è il caso. Vediamo appuntamento per il giorno dopo. قال لك مع كانت جوج الليل تما تقريبا، وسميتو وهما باغيين مازال يدويو معاها وداك الشيء، وخافوا لي يتفرشوا لان البوليس تما كيدوروا ايتترا.
مي الور قالوا داروا معاه غد ليه انهم يتلاقاوها ويكملوا معاها ايتترا. Intanto troviamo un altro appartamento. Qui senza tanti problemi ce lo affittano e ci possiamo portare chi vogliamo. E qui هنا لقاو برطمه اخرى، غد ليه لقاو برطمه اخرى وقالوا لهم هنا ما كاين حتى شي مشكل، جيبوا اللي بغيتو بالعلالي ما كاين حتى شي مشكل qui ايتترا. dentro che dovremmo intervistare i minorenni che si prostituiscono a Marrakesh. Vediamo la location e decidiamo come mettere le microcamere. الور هما دخلوا كيشوفوا فين غادي يبلاصيو لي ميكرو كاميرا ولي سباي كام وداكشي باش غادي يصوروا هادشي يعني عجبهم لابارتمون غادي ياخذوه. Adesso siamo pronti. Possiamo Guarda, tornare un po'. e agganciare un minorenne, portarlo qui con la scusa di voler fare sesso e intanto intervistarlo. Torniamo al McDonald's. رجعوا للماكدونالد. Dei minori che si prostituiscono. E parlando qua e là, notiamo un ragazzino, è sporco, trasandato e impaurito. Lo approcciamo e gli offriamo qualcosa da mangiare. اذا هما دابا ملي دبروا على الدار يمكن لهم يديروا ما بغاو وعطيناهم حتى هما الدار يديروا ما بغاو. اش داروا؟ رجعوا للماكدونالد. ملي مشاو للماكدونالد رجعوا لقاو واحد الوليد مسكين موسخ شي شويه وقربوا ليه فيه الجوع، شراو ليه ما ياكل من الماكدونالد. In pochi minuti capiamo che anche lui è una vittima della prostituzione. في شويه ديال الوقت جالسين كيهضروا مع داكشي فهموا بان حتى هو فيكتيم ديال الدعاره الجنسيه، يعني حتى هو كيمشي كيديروا فيه. Quindi andiamo nell'appartamento che abbiamo affittato per conoscere meglio la sua storia. Esce fuori un racconto fatto di povertà. داوه للبرطمان باش بغاو يصوروه وفعلا غادي يصوروه. يعني هو هذا الفيلم هانتوما غتفهموا شنو غيطرا باش يسولوه وياخذوا راحتهم معاه يستنطقوه مزيان. قال لك من خلال اش كيعاود الفقر بان السيد فقير. يعني هنا طبعا لان سبب الدعاره ديال المغاربه هو الفقر. الثروات كيديو محمد السادس، لا يوجد هناك توزيع عادل للثروات، لا خدمه وفرتيها لهم يا محمد السادس، لا حتى شي حاجه. جالسين يبيعوا في ولادهم وجالسين انت ما مسوق شركه دور من عامل هاد السلفيات، ترى غادي تقلب على السلفيات في العالم مع فهمتيني باش تضحك عليهم عاوتاني. بس نورمال علاش غنلومهم بساكن هادو راه ضحايا ديال المنظومه السياسيه الفاسده اللي على راسها محمد السادس. العلويين فين وصلوكم؟ Violenze subite in famiglia e sesso a pagamento per pochi soldi. وحتى يعني في عائلته هناك العنف، يعني العنف يعني كيكون العصا مسكين في عائلته وداك الشيء يعني ولي فيولونس سيكسويل يعني والاغتصابات تمارسوا عليه الاغتصابات مرات وهذا غادي نخصص ليه بواحد العنف، غادي نخصص ليه بواحد الحلقه منين جاي اكسترا لان انا عارف غادي ندخلوا في شي حوايج اللي هي بتتكلم. Una storia che mai avremmo pensato di sentire. Tutto fino قال لهم عمرني ما سمعت واحد ليستوار عاودها لهم زعما داك الشيء اللي ما عمره ما سمعوه هو براسو تصدم. هذا لويجي من يسمع داك الشيء قال لك صوروا كل شيء، كان عندهم كل شيء. شنو غيطرا هنا؟ غادي يدخلوا البوليس. Non possiamo farvi vedere nulla perché appena finita l'intervista la polizia ha fatto irruzione. الله كيسالاو معاه الانترفيو دخلوا البوليس. قال لك ما نقدروش نبينوا لكم هذا الشيء اللي ديال الولد اللي دابا هضرنا عليه دابا. Polizia, giornalisti, tranquilli, pas problème. Sono 10 poliziotti e non ci lasciano libertà di movimento. الو دخلوا عليهم 10 ديال البوليس اللي دخلوا عليهم جاو قالوا لهم هما حنا راه دي جورناليست صحفيين فهمتيني ما غاديش يخافوا منهم ولا سميتو. Tengono fermi per le braccia e sanno che abbiamo una microcamera. الله راه اسمع قال لك منين جاو شدوهم وبقاو شادينهم من يديهم ما مخليهمش يتحركوا وعارفينهم بانهم كيصوروا عندهم ميكرو كاميرا كيقلبوا على الميديا. على الهضره اللي قلت لك يعني راه كانوا متبوعين وتمرمقوا عند البوليس وداك الشيء وعرفوهم وبقاو تابعينهم باش ما يخليهمش يصوروا باش لان عرفوهم غادي يجيو يفضحوا. داك الشيء اللي كاين في مراكش. الدوله تتستر على الفضائح اللي كاين في المغرب
في بلاصه اللي تلقى حلول حقيقيه جذريه للمشاكل اللي كيعانيها. ولكن فين هو الرجل الاول المسؤول في الدوله؟ هو جالس كيدورها من كايو سانتا ماريا لميامي، ومن ميامي يمشي يشوف مين غيمشي يشمتها عاوتاني ينقر كحل يضربو. جالس كيتسنى سيلفي مع طرومبي يعيط لي يقول لي واش جاجي هاك سميتي صحاب كضحكوا علينا حنا بداك الارتيكل ديال هاسبريس ديال زمان. حنا ما ضحكوش لينا، حنا مازال جايين لداك الشيء بوحدنا. حنا غنبقاو تابعينكم خطوه بخطوه تنشوفوا هذا الشيء ديالكم هذا فين غادي يوصل. Aprono lo zainetto dove era nascosta e cercano maldestramente di spegnerla. الوغ جالسين مشاو للكاميرات باغيين يطفيو خاصهم غير يطفيو هما لان ما باغيين حتى حاجه تسجل. No, il cash pa. E poi ci sequestrano i telefonini. حيدوا لهم التليفونات. قال لي كارت ديدونتيتي. هو يقول لي الاخر حتى قال لي تشيز ان جورناليست تري كوني في الطاليان. عارفهم لان هادو راه معروفين عندنا هنايا في الطاليان لياني. ماشي سميتو ماشي نيمبورط كي راه. اسمع البوليس قال لي عندك لوطوريزاسيون باش تصور البيدوفيلي، حيت حنا هنا باش تصور البيدوفيلي في هذه الدوله ديال فهمتيني كيعطوك لوطوريزاسيون. تصور معايا دابا انت غتمشي للمغرب غيعطوك اوتوريزاسيون يقول لك هكا خاصك تصور البيدوفيلي، ومنين تسالي من البيدوفيلي دوز الكتامه صورها. راه عندنا تما الهكتارات ديال الحشيش والكيفه، دوز صور مع راسك. راه حنا ويلي الديمقراطيه، حنا راه ولينا فتنا النرويج والديمقراطيه والحريه بورتريس. شوف دابا جوج تدخل لك لمخك. Vous travaillez légalement. Vous n'avez pas d'autorisation pour faire venir des enfants. قال لي ما عندكمش لوطوريزاسيون باش تصوروا الدراري الصغار. فهمتيني؟ اذا انت كتخدم ايليغال، انت غير قانوني، خاصك لوطوريزاسيون باش تصور الدراري الصغار كيتنكحوا. والنكاح في حد ذاته لا هذا قانوني، هذاك عندهم هو، هذاك ماشي مشكل هذاك. اذا قال لي انت راك اللي غلط، ماشي هما اللي غالطين فهمتيني؟ لا هو اللي غلط. قال لي ايوا اذا خاصنا نعيط على السفاره ديالي تجي تحضر. قال لي لا حنا حد الساعه راه مازال ما اون فوزا با غيتي، حنا ماشي راك ماكمش مسدودين، هادشي مازال ماشي مسدودين. اذا ما عندك علاش تعيط للطاليان تساوي لنا، علاش خايفين من السفاره ديال الطاليان يجي السفير. Ci caricano tutti in auto e vanno al commissariato per accertamenti. Arrestano il nostro traduttore e sequestrano tutti i filmati. هنا غادي يهزوا كلشي والكاميرات وكلشي وغيجمعوا كاع ديك الدنيا ويقلبوا يفرتكوها مزيان، وغادي يهديوهم للكوميساريه، وغادي يديو حتى المترجم ديالهم. المترجم تا هو غادي يديو كون راه ما نعرف حكموا عليه هذاك مسكين، غادي لان هذاك مغربي غادا تجي فيه يلصقوا ليه شي حاجه ولا شوف شنو يديروا ليه، ولا ما بقاوش من تما ما غادي يعاودوا يشوفوه. سمع شنو يطرا. Compresi quelli che avete visto nel servizio, ma per fortuna quella parte l'avevamo mandata in Italia via mail prima della loro irruzione. قال لك داو لينا كلشي حتى داك الشيء اللي شفتو في الاول، غير هو باش زهق داك الطرف الاول اللي شفتو يعني ديال داك الشيء اللي صوروا، انهم ليله ما قبل كانوا صيفطوهم فيا ايميل للطاليان باش بقات عندهم اون كوبي في الطاليان فهمتيني. الوغ فاش جاو الاخرين داو ليهم غير هذا الشيء الاخر ديال داك الدري الصغير وشي حاجه اخرى. المهم نص خساره ماشي خساره كامله بعدا، هذاك الشيء باش هما راه ديجا زهقوا داك لا بروميير بارتي اللي شفتو على لا بروستيتيسيون. Dopo 10 ore, senza neanche la possibilità di chiamare la nostra ambasciata, من مور 10 ساعه هما شادينهم تما، هما مخلينهمش يعيطوا على القنصليه. اسمع اش داروا لهم، ci portano in hotel e siamo obbligati a fare le valigie. Perché? داوهم اللوطيل صحه وجمعوا لهم حوايجهم صحه من اللوطيل. Il Ministero dell'Interno marocchino ha emesso nei nostri confronti un decreto immediato di espulsione dal paese. لان وزاره الداخليه المغربيه
خرجات قانون يعني اوردر في حقهم انهم هادو دابا تخشيهم في الطياره اللي اول طياره غادي للطاليان. E divieto di entrarci per 5 anni. و5 سنين ما باقيش يدخلوا للمغرب. على جد بوكم الكلب، نتوما زعما هما كندا، نتوما هما استراليا كترفوليو عباد الله تقولوا لهم لا راه غنسحبوا لكم باسبور ما تجيوش 5 سنين 10 سنين. انت اش غيدير ببلادك؟ كون عرفتي هذا فين عايش، كون عرفتي فين كيمشي، كون تسطيتي. هذا راه جاي بغى يسلط الضوء على الزبل اللي فيك. جاتو الانسانيه وجايين يقلبوا هاد الناس اللي فيهم الانسانيه اللي ما فيكمش. نتوما راكم وصلتوا اللي تتبعوا ولادكم، ماشي خواتاتكم، كنا كنقولوا خواتاتكم يعني شي حاجه تما، ودابا راه بنادم ولا كيبيع ولادو وبنتو كبدتو اعطيه الفلوس، وفي الاخر يخرج يقول لك عاش سيدو وعاش سيدنا بغينا سيدنا، وديك الهضره ديال سميتو. E tutto questo perché stavamo documentando la prostituzione minorile a Marrakech. وهذا الشيء كله لان هما مشاو يصوروا يعني لا بروستيتيسيون مينوريلي في مراكش، لا بيدوفيلي. هذا هو اللي كاين. شتي فضائحكم فين وصلت. io vorrei per ringraziare Luigi Palazzo e tutta la squadra delle Iene per tutto il lavoro che avete fatto. È un ottimo lavoro veramente che nemmeno i marocchini non hanno potuto fare. Grazie veramente da rispettare. اللي بغى هذا الفيديو انا غادي نحطو لكم اللين في الديسكريبسيون، غادي نابلوديه في لاباج MRN باش حتى اللي ما كاين شي واحد ما تعقش مثلا بالترجمه ديالي، واللي بغى يدي يترجمو فين بغا هو، ولا يبغي يترجمو هو وبالعربيه يكتب ولا بشي لغه اخرى ولا سميتو، انا غادي نخليه يابلود لان حتى هما عندهم قناه ديالهم في اليوتيوب. ممنوع عليا نحط يعني الفيديو ديالهم هكاك في سميتو. اذا انا غادي نحطو في الفيسبوك ونحط لكم لو لين في الديسكريبسيون تحت، واللي بغا يهزو من الديسكريبسيون يعني يديروا فين ما بغا هو. تحياتي الاحرار وشكرا.